كي قلت لهم راح نبدل، هضروا معايا، قال لي مش على جال يبقى لهنا معنا، بصح كيش ما كاين حاجة ما عجبكش على l'équipe nationale Danemark باش علاه تبدل زعما. قلت لهم مش عليكم، غير عليا روحي، personal decision قلت لهم، وقالوا respect، مش زعما مش حابين يروحوا للجزائر، قالوا décision تاعك و يعني ما كانش عليك ضغط من الاتحاد الدنماركي باش تعاود تبدل الراي تاعك ولا؟ لا لا، قالوا لي علاش كما قلت لك، وقلت مش عليكم، لعبت معكم 3 سنين وكنت فرحان بكم وهذيك، بصح دركا اني سحب روحي، حاب نروح. كي كنت صغير كنت تحلم عليهم وكنت حلم برك، ومن بعد هيك ولات مازلت صغير ونلعب. حقيقة. صافي صعيبة نفهمك وهذيك، بصح الحمد.